Bon, هنا في chapitre 2, la structure conditionnelle, la partie 2 sur 2. الكمالة. Un exemple, on a écrire un algorithme qui nous permet de saisir un chiffre compris entre 0 et 6 et afficher le jour correspondant. Par exemple, il a l'utilisateur دخل لينا le chiffre 0 خصنا نافيشيو ليه في l'écran ديالو dimanche. Il a طابا لينا واحد غادي نافيشيو ليه lundi. Il a طابا جوج mardi وهي غادا. بون نخليكم تفكروا شويه في هاد l'exercice ونعاود نرجع. بون لا سوليسيون هي كيما العاده الغوريثم سميتو انا jour de la semaine. لي زونطري ديالي عندي اون فاريابل دو تيب اونتيي اللي سميتها jour. لي سورتي ما عنديش حيت غير غادي نافيشي. début écrire voulez-vous entrer le chiffre, lire jour. الا كان لو jour égal à 0 داك القيمه اللي دخل ليا في لا فاريابل جور فيها 0 الوغ غادي نافيشي ليه ديمونش. سينون الا دخل ليا لو جور égal à 1 الوغ غادي نافيشي ليه lundi. سينون سي لو جور égal à 2 الوغ écrire mardi. سينون سي يعني وحده كتنفي الاخرى اللي قبل منها. لو جور égal à 3 الوغ écrire mercredi. هكا غادي نبقى غادي الا فهمتوا هاد لو شيما هكا حتى نوصل لاخر كا اللي هو 6 حيت بديت من الزيرو. هنا عندي 7 ديال لي كا والكا الاخراني هو اللي كيعكسهم كاملين. يعني دخل لي واحد القيمه ما هي من زيرو ما هي قل من 6 ما هي فوق زيرو ما هي قل من 6. يعني شنو غادي نكتب ليه اونطري ايروني. هادشي اللي دخلتي ليا غلط. كما كتلاحظوا تحت كل من سي كنحط فانسي ديالها باحترام هاد الخط اللي كنهبط معاه نيشان. كل وحده خاصني نسدها. هادشي ما غيبانش لكم دابا ولكن ملي غتدخلوا في لا بروغراماسيون ستركتوري بلونغاج سي ولا سي بلس بلس عاد غادي تعرفوا علاش مهمه هاد فانسي. بون التمرين ديالنا تحل. انا جاني بزاف هادشي جاني طويل بزاف يعني بزاف ديال لي لين باش نحل هاد التمرين. لي سبيسياليست فكروا في طريقه اخرى وحسن وفيها غير عدد صغير ديال لي لين نكتشفوها. الطريقه كالتالي كما العاده الغوريثم jour de la semaine les entrées var jour. هنايا جيت من بعد ما طلبتو يدخل ليا لو شيفر ودرت ليه لا سيزي قريتو درت واحد الكلمه سولون. حنا غادي نفهموها. سولون لا فاريابل جور وداك القيمه اللي فيها عندي داكا لو كا زيرو. يعني الا دخل ليا زيرو شنو غادي ندير لانستركسيون غادي نافيشي ليه ديمونش. الا كان لو كا 1 يعني دخل ليا في داك لو جور دخل ليا واحد écrire lundi وهي غادا. حتى الاخر كندير سينون écrire entrée erronée. هو البروغرام ديالي شنو كيدير كيجي لهاد لا فاريابل جور كيتاكد من القيمه اللي فيها وكيمشي نيشان بحال فيها 3 كيهبط هنا كيهبط هنا حتى كيلقى 3 وكيدير ليا لانستركسيون ديالها اللي هي écrire غادي افيشي ليا mercredi. كيجي عاوتاني الا كنا مدخلين زيرو كيجي من الاول كيلقاها هنايا كي افيشي ليا القيمه اللي مطابقه لزيرو اللي هي ديمونش. الا ما لقات حتى شي وحده من هادو غادي افيشي ليا سينون. سينون ديالي شنو كدير اونطري ايروني. هادشي اللي كاين كنسد فان سولون فان. الشيما جينيرال ديال هاد سولون كندير سولون ما فاريابل اللي غادي يقلب عليها اللي غادي يقلب فيها على القيمه كا ديالي الاول كا الثاني كا الثالث سينون يعني حتى شي واحد من هاد لي كا هادو فان سولون. غير باش نزيد نوضح ماشي بالضبط هنا غادي يكونوا كا 0 1 2 3 4. يمكن هنايا نخدم اون فاريابل دو تيب شان دو كاركتير يعني ولا كاركتير غير حرف. الا دخل ليا بحال في داك الكاركتير دخل ليا ام غادي ندير هنايا ك ا بي سي دي او اف جي اش بحال هكا
وبحال ام ندير اكريغ فوزافي اونتري ام، ولا دخل ليا جي ندير فوزافي اونتري جي. هادشي اللي كاين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.